يا سلام يا سلام سيدنا، السلام عليكم ورحمة الله. شوف عم بلبلال داخل في المركب في الملعب. عرفتي راه كتبان لي الدنيا عامرة القدام والكيران هنا مستفين. راه كاين الزرده لداخل اخي في الملعب، كاين شي تكريم نايضه لداخل. تريمين اللي داروا في حي الفتح يعقوب منصور، وهذا قدر غدا يطلقوه. دابا حاليا راه ما نطلقش، كاين واحد هنا وواحد ليه، هذا كيخرج وهذا كيخرج ليه l'autoroute، وهذا كيخرج هنا الحي الفتح. ها هو المرآب تحت ارضينا، لان هذا هو النفق تحت ارضي اللي جاي من مرآب تحت ارضي هو هذا. والكيران ديال العمال اللي كانوا في الملعب، تحياتي لهم، تحية للكفاءات المغربية وتحية للمهندسين واليد العاملة بصفة عامة. الدنيا مقلوبة خوتي هنايا، عرفتي كيفرقوا les stadiers، كل واحد كيشد بلاصتو، سواء داخل الملعب سواء خارج الملعب سواء فوق ال parking تحت ال parking. عرفتي الروينه نايضه. عرفتي كل بوابه ديال les ascenseurs ديال المرآب تحت ارضي الفوق، كل غرفة او مدخل ديال الزجاج فيه جوج ديال les stadiers باش يوجهوا الناس وكيفرقوا. ها هي الحالة زوينه، تبعتوا الاشغال ديالها هي هذه. داكشي راضي شتو تي كيتحوط بالحديد، grillage ديال الحديد. تبدلات الامور اخوتي هنايا، كلشي تبدل. اذا هذا هو المرآب تحت ارضي، ها هو المداخيل والمخارج، خريطة خريطة. شفتوا اللي غتدخلوا وتخرجوا ان شاء الله. سمعت بالله هو يوم المقابلة كاين les VIP هما اللي غادي يدخلوا السيارات ديالهم، اما اصحاب التذكيرات من 1000 درهم لتحت، 100، 200، 300 و 1000 درهم على حسب ما قريت في مواقع التواصل الاجتماعي، ما يركنوا في السيارات ديالهم. هادشي هي مؤقتا لانه جا دفعه واحدة. الحالة زونه. ها واحد دخل عاوتاني. هذا هو المرآب واحد، راه كاينين جوج ديال الطوابق لتحت. غتستاسيوني الطوموبيل ديالك في المرآب وغادي تطلع من خلال السلالم. ها هما الدروج، ها هما هنا، ها هما هنايا، ها هما هنا، وغتاخذ هذا المدخل هذا. ها هو كاين واحد القنطرة غتديك direct للملعب. شوفوا هاد السلالم هما هادو المؤدية إلى المرآب تحت أرضي. شوف الطريق شارع الحسن الثاني، شارع الحسن الثاني مبلوكي من محطة القطار TGV الجديد اللي كيتبنى حتى المدخل، كلشي عامر، عامر الدنيا. كاين تكريم وقيله حفلة داخل الملعب، بربلا القضية. اوه يا سلام، المعلمة بدأنا نقترب منها ونقترب وتكتظ الأمور. إن شاء الله غادي يكون واحد الحفل أسطوري. تحية لليد العاملة، للكفاءات المغربية، للعمال المغاربة، مهندسين ومؤطرين ومسيرين ومدراء، ما شاء الله. الشيك عامرة. كذلك انتشار أمني واسع. مشاهدينا الكرام، في الحقيقة غادي يكون واحد الحفل كبير إن شاء الله يوم الافتتاح، يوم 5 إن شاء الله من هذا الشهر. حفل ضخم وكبير جدا إن شاء الله، حفل يليق بالمغرب والمغاربة. وإن شاء الله إلى كان حضور جلالة الملك محمد السادس ورئيس الفيفا، انفانتينو، وكذلك رئيس الكاف، موتسيبي، ورئيس الجامعة القجع. ما شاء الله غادي يكون روعة وأجمل وأروع إن شاء الله في هذا. المعلمة الأيقونة. يا سلام على الجوهرة. إذا مشاهدينا الكرام، les stadiers اللي غادي يستقبلوكم إن شاء الله يوم المقابلة، كيبدا التوزيع ديالهم. عندهم بدلة موحدة، كل واحد بالرقم ديالو. ما شاء الله، ما شاء الله، ملعب كبير وملعب ضخم يليق بالمغرب والمغاربة. أوه، يا سلام، يا سلام، يا سلام، يا سلام، يا سلام. لأن ما شاء الله حفل التكريم للكفاءة المغربية اللي كنت كنادي بها منذ مدة، وكانت قناة مشاريع المغرب السباقة في هذا المجال بالاهتمام باليد العاملة المغربية والكفاءات المغربية والعمال والشوافرية والمهندسين والمسيرين والمؤطرين. ماشي غير اللي بناو الملعب، وإنما كذلك اللي بناو لنا المستشفيات والطرقات وكل ما يهم تقدم وازدهار المملكة المغربية في مجال البنيات التحتية. ما شاء الله، حفل تكريم لليد العاملة المغربية، للعمال. شفتوا الدنيا كي عامرة اليوم، ما شاء الله. إذا هذا هو الدروج مشاهدينا الكرام، الجسر القنطرة، ها هي أمامكم. رائع رائع، جميل جدا. ناخذ واحد النظرة، ما شاء الله. إذا تحية لهاد العمال، هما هادو كياخذوا les tickets ديالهم باش غادي يدخلوا. واحد الورقة كتفرق عليهم من ال chef service ديالهم والدخول الى حفل الافتتاح. وتحية الفرق المساهمه، مجموعة ديال الشركات والمقاولات اللي ساهمت في بناء هذه المعلمة الايقونه الرياضيه. إذن لاحظوا معايا عملية ترتيب الولوج والدخول، راه هي دي اللي غادي تكون ان شاء الله نهار اللي غنبغيو ندخلوا، راه بحال هكا غادي يكون ان شاء الله. كل واحد غادي يشوف ال ticket ديالو يوم المقابلة ويشوف البوابة اللي غيدخل منها. شوف بحال حنا ان شاء الله البوابة راه هي لداخل ليه 8، دابا هنا كاين 4 5 6 7 8. رائع رائع، جميل والله جميل. إذن حفل افتتاح او لا حفل تكريم لهاد العمال غادي ينطلق على الساعة 9 ليلا. إذن مشاهدينا الكرام، عمال تبارك الله كثار، كاع اللي كانت عنده ال contrat ولا اللي خدام هنا déjà خدم هنا، من الشوافريه والمؤطرين والمسيرين والمهندسين manœuvriers، l'équipage كامل ان شاء الله غادي يتم التكريم ديالو. وهذه بادره حسنه طيبة ما شاء الله. دائما كنا ننادي بهذه المسالة ديال تكريم العمال، ولله الحمد لقات صدى ايجابي ما شاء الله، اللهم بارك. اذا نجيو نكملوا الطريق ديالنا، قنطرة الجسر المعلق هو هذا، جميل والله جميل جدا. اذا مشاهدينا، يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام، ما هذه الحلة الجميلة، ما هذه الأناقة، والله الصمت في حضرة الجمال جمال. علي أن أصمت وأرى هذه المعلومة. هادشي راه ما كاملش، وغادي نجاوب الناس اللي كانوا قالوا سيمو شي بلايص هنا طافية هنا شاعل، راه غير التجارب هادشي، راه مازال مور الماتش باقا الخدمة، راه مازال العمال غيرجعوا مور غيديروا ال finition، راه مازال مازال هادشي. راه بغيتك تجي اخويا وتشوف، ها انت شوف، شوف الانسان مقارنة مع الملعب. ها انت شفتو، شفتو تبارك الله، راه صرح عظيم والله، صرح عظيم تبارك. اذا مشاهدينا الكرام، العمال في انتظار ان شاء الله ترتيبات وانهاء عملية الدخول. راه كدوز la ligne الاولى، الحاجز الاول هاو، وكاين الثاني ها هو، وعاد كاين الثالث ملي غتدخل. هاي هاي مشى زمان سليت. الناس ديال les femmes de ménage، النظافة بصفة عامه، انتظار ان شاء الله، في انتظار يوم الافتتاح. داكشي رائع جميل، ما تسخاش ما تسخاش. ومازال هادشي راه باقي الليل ما طاحش، كون طاح الظلام مزيان وغادي نشوفوا بشكل اخر. كذلك مشاهدينا الكرام، انتشار واسع لرجال الامن، رجال السلطه، امن بمختلف الاشكال مشاهدينا الكرام، سواء بالزي الرسمي او الزي المدني، منتشرين في كل مكان. تحية للقوات المساعده، تحية لرجال الامن الحموشي حياهم الله، تحية للمنظمين كذلك والعمال، وكذلك شكرا لصاحب الجلاله الملك محمد السادس نصره الله. غادي نكملوا نشوفوا finition. ها القنطرة راه تم غادي وكنرجع لل terrain عاوتاني. شفتوا هادشي راه خطير هادشي. اذا نحن مباشرة فوق القنطره، فوق الجسر. ما شاء الله، شارع الحسن الثاني في اتجاه مدينة تمارة. نلقاو نظرة باش تشوفوا الشاحنات، سميتو الكيران، الحافلات ديال العمال اللي جاو والمدعوين لإحياء حفل التكريم. ما شاء الله القنطرة. غادي نتكلموا على قطار فائق السرعة، وكذلك غنتكلموا على قطار le RIR، قطار الجهوي السريع. ها هي بلاصتو خدامين عليها. كذلك هنا المسلك ديالو، la piste ديالو ها هي كتهيأ. ومن هذا المنبر كنبغي نحيي ايضا فريق العمل، فريق l'éclairage، فريق الاضاءة والاناره، وهادو امامكم ما شاء الله. رائع رائع. راه فريق الملف دابا راه خدام هادشي، راه غيضوى. ها هو راه شعلو الضو واحد الجهه، ها هي راه شعلات واحد الجهه، وباقا جهة اخرى حتى هي غتشعل. راه كاين الاضواء هنايا شتو، باقا هاد الجهة هي حتى هي راه كيفينيو هادشي، وغادي يكون جاهز 100% غدا ان شاء الله او بعد غد. اذا هانتوما لاحظوا معايا مشاهدينا الكرام، الحي اي حي الرياض. اذا هنا الحافلات. اذا مشاهدينا الكرام، كذلك رجال الامن كيقوموا بعملية التحضير والتهيئ ليوم المقابله. لاحظوا معايا ما شاء الله، داكشي منظم، كيوجدوا كيبريباريو باش نهار المقابلة ان شاء الله يكونوا في اتم الاستعداد. رجعوا زعما هاد القنطرة اللي داروا، صراحة داروا وحده هنا وكاينه وحده راهيه. صراحة غتحل المشكل ديال التنقل 5 دقائق. هاد الاحياء هادو، حي الرياض، مباشرة ال terrain، 10 دقائق يكون في داخل ال terrain. جميل تكون جالس هنا في الربيع ومباشرة حداك الملعب. والله جميل. شوفوا معايا منظر رائع جميل ممتاز اخاذ. مازال التجارب. الناس اللي كيطرحوا اسئلة على هذه الاناره، مالا مختلطه، باقا راه باقي في التجارب. راه نقدروا كاع حتى نهار الافتتاح وما يكونش واجد، كلشي ممكن. لان هذا الشيء راه ملي كتجي تشوف هذا الحجم هذا وهذا الصرح هذا وهذا الضخامه، راه كيتقادى لك. راه تبارك الله، تبارك الله، عملاق، صرح عظيم جدا، ليس بالسهل الهين باش تفيني في واحد الظرف بضعة اشهر. ولكن نهار ملي غادي ان شاء الله يكملوا ويتفينا الاناره، وغادي تشوف لي الاشكال والالوان، شيء عجيب، شيء رهيب ان شاء الله. وهذا الشيء كلشي كفاءات مغربيه. اذا مازال العمال والكفاءات المغربية ان شاء الله في انتظار الدخول. ها كيدخلوا groupe groupe، راه دخلوا الناس على الجهد، دخلت لداخل. فهنيئا لكم خوتي العمال، هنيئا لكم اخواني اخواتي، تستحقون اكثر. راه جالس هنا في الربيع. عييت بالدور، عرفتي راه جيت من تحت من حي الفتح، من تحت جي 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 جي، جيت على شارع حسن الثاني، وجيت من القنطرة من هنايا، وعاد جيت لهنا. عرفتي راه الدنيا عامرة هنا عباد الله، هنا راه منتشرين عباد الله. شو عباد الله كيف منتشر الامن، منتشر. كي préparer يو كما كنقولوا، كي tracer يو ال terrain ديالهم، كل واحد فين غيوقف، شنو غادي يدير، شنو ما غيديرش، منتشرين بواحد الشكل كبير. كاين واحد الخبر صار، حصلت على ثلاثة ديال التذاكر. شكرا الجهة اللي رسلت لينا ثلاثة ديال التذاكر، ثلاثة ديال التذاكر ان شاء الله بحول الله غادي نجي انا والبنيتات ديالي نتفرجوا في البوابة ان شاء الله، البوابة رقم 8. حياكم الله، بارك الله فيكم. اذا قناة مشاريع المغرب حصلت على 8 ديال التذاكر، ثلاثة عفوا، ثلاثة ديال التذاكر، اللهم بارك. عرفتي راه داك الشيء الافواج، الافواج كتجي اخي، افواج تبارك الله تبارك الله، افواج لا من الناس ديال العمال ولا من الناس ديال رجال الامن ولا، ما شاء الله ما شاء الله. يوم الناس ديال الشعارات، بالعكس الشعارات اللي غادي يكونوا ان شاء الله، واللافتات، راه وجدت واحد اللافتة ان شاء الله غادي وجدتها باش ان شاء الله غادي نحتفلوا بها يوم المقابله، فيها شكر للكفاءات والعمال المغاربه، وشكر الموصول لمهندس المغرب الحديث الملك محمد السادس، الله ينصرو والله يحفظو لينا. اذا راه مازال ال finition كيف كتلاحظوا معايا، العمال تيخرجوا، وحتى مور المقابلة غادي يكون ال finition. ما شاء الله ما شاء الله، ضباط رجال الامن الوطني منتشرين في كل مكان، كي préparer يو كيوجدوا باش كل واحد فين غيوقف، كل واحد فين غيخدم الخدمة ديالو، التوزيع المهام كما كنقولوا بالدارجة المغربيه، جا السوق كيبات مكتف، ماشي تا اليوم المقابلة نبداو نفرقوا. فان شاء الله غادي يكون حفل رهيب ومهيب، وغادي يكون ملعب مولاي عبد الله تراند. اذا في هذه اللحظة كيدخلوا مباشرة الى المدرجات مركب ملعب. مشاهدي الكرام، هكذا كان، فاغلب العمال دخلوا شدوا بلايصهم، فغادي يديروا حفل ديالهم، حفل ابتهاج بنهاية الأشغال، وحفل له رمزية خاصة، تكريم الكفاءات والعمال المغربي عنده رمزية خاصة. وهذا الشيء إلا دل على واحد الحاجة اللي هي مهمة، وهي تكريس ثقافة البناء والتشييد مستقبل المملكة المغربية بهذه اليد المغربية، بالأيدي المغربية إن شاء الله. فلا خير في أمة. تبني مستقبلها بغير أيدي أبنائها. هذا أخوكم سي محمد من قناة مشاريع المغرب، أحييكم، إلى اللقاء يا أصدقاء.